السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي ميفيزين سافور. كنتمنى ان شاء الله تقضوا وقيته زويونه معايا هذا النهار. سيرتو انا جايه وجايبه لكم وصفه اللي متيقنه بان وليداتكم غادي تعجبهم، سيرتو انهم تيحمقوا عليها في الشهر ديال الصيف. ما غاديش نطول عليكم وندير السسبانس، غادي نخليكم ان شاء الله غادي تمشيو تشوفوا المقادير اللي غادي يخصونا ان شاء الله لهاد الوصفه. كنتمنى ان شاء الله من البنات اللي معايا في القناه يشوفوا لا فيديو من الاول حتى الاخر. الصراحه وصفه زويونه، وفاش كنديروها في عندنا في الدار عارفين اشنو دايرين فيها وبالمقادير ديالها، يعني الصراحه كتجي غزيوله ووليداتنا يحمقوا عليها. غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا الوصفه شنو هي، سيرتو غادي نشوفوا ان شاء الله لي زانغريديون اللي غادي نحتاج لهم. يلاه معايا عاتي تسيت. دونك فوالا حبيباتي، كيف قلت لكم ان شاء الله اوجوردي غادي نخصوه لي غلاس. اي بيان سور كتشوفوا باننا حصيي سي ليتي اي لي زونفون ديالنا اي لو غافول تاع غلاس. Donc صراحه si on le fait nous-mêmes avec les ingrédients, on sait ce qu'on met dedans et tout, donc franchement de toute façon l'effet maison il y a pas mieux. Donc ان شاء الله غادي نخليكم تشوفوا لي زانغريديون اللي غادي نحتاجوا لهم. je vais faire ان شاء الله les 4 goûts différents. Je vais faire une glace à la pistache, une glace au citron, une glace au café et bien sûr mon coup de cœur c'est le glace à la rose. Donc les ingrédients ان شاء الله اللي غادي نحتاجوا لهم، on aura besoin ان شاء الله 2 litres du lait entier, 400 ml ديال crème entière liquide. pour le premier goût c'est le goût à la pistache. غادي نحتاجو ان شاء الله 2 cuillères à soupe ديال لا بات à la pistache، ها هي كي كتكون هكذا. عندنا pour la décoration on aura besoin ان شاء الله la nougatine que j'ai déjà fait auparavant, c'est des cacahuètes cuits caramélisés et tout. المهم يكونوا خصهم يكونوا هكذا كونكاسي، نخليوهم شي شويه كبار. الدوزيام goût اللي غادي نديروه ان شاء الله سي لو سيترون. هنا كنا سي لا كريم او سيترون اللي كنا ديجا درناها، ستادير اللي فيه اللي كيزون با في لا فيديو ديال لا كريم او سيترون زعما يشوفوا راه غادي تكون في القناه محطوطه في القناه، دونك يرجعوا للقناه يشوفوا كيفاش درناها. عندنا هنايا ان سيترون، زعما غادي نحتاجوا الزيت دو سيترون سولمون بور لا ديكوراسيون. اي بيان سور عندنا هنايا واحد 7 غرام ديال ليكستري د كافي، حنا كيتباع كوم سا مي سي ما موجودش يسوفي تهزوا هذيك النص كافي القابله للذوبان وسي الميم كو الميم بروسيدور، ما غاديش ما كاين حتى اختلاف زعما، حير حنايا كيف قلت حنا كيتباع عندنا كوم سا. عندنا هنايا لاصوص وكراميل اللي غادي نحتاجوها سولمون بور لا ديكوراسيون ديال لوغو ديال البيستاش. اي بيان سور عندنا هنايا 400 غرام ديال سكر سمول. et le coup de cœur comme j'ai dit c'est ديال لا روز. غادي نحتاجو ان شاء الله هنايا 4 كويير ا سوب ديال لو دروز، الماء ديال الورد بيان سور ماشي ما زهر، الماء ديال الورد. وهنايا غادي نحتاج واحد 3 القطيرات 3 غوت 3 4 غوت ديال ليكستري ديال كومون دير لا روم دو روز دو لا روز. وهنايا بيان سور عندنا لي بتيت روز هكذا كومون دير كوميستيبل اللي غادي نديروهم سولمون بور لا ديكوراسيون. دونك فوالا هادو هما لي زانغريديون، سي لي زانغريديون كي نفو ان شاء الله باش نديرو لي كلاص ديالنا. ماتنو غادي نمشيو ان شاء الله باش نشوفوا لا بروسيدور كومون زعما سيرتو اون فا ريسير ان شاء الله لي كلاص هادو. يلاه هواتي تسيت. حبيباتي اول حاجه غادي نحتاجو ليها ان شاء الله هو غادي نديرو الحليب ديالنا كوم جيتي 2 لتر ديالي ان شاء الله. فوالا ابري غادي نزيدو عندنا لي 400 غرام ديال السكر وصافي. غادي نبداو تنحركو وغادي نخليوه حتى جوسكا اون فيت ليبيليسيون زعما. دونك فوالا من بعد ما حنا كنشوفوا بانه غلى لينا شي شويه غادي نزيدو لا كريم ديالتنا بيان سور. فوالا
غادي نبداو تنحركو تاني واحد شويه. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما كتشوفوا من بعد ما صاي ها هو الحليب تاعنا مع لا كريم ها هو غلى لينا. دابا غادي نحبسوا عليه، غادي نطفيو عليه العافيه، اون فا بروسيدي ان شاء الله لا سويت ديال لا بريباراسيون. دونك فوالا حبيباتي، من بعد ما حيدناه من العافيه صاي طفينا عليه، دونك نزلناه. دابا غادي نبداو كومون ندير، غادي نبداو بلوغو ديال الورد ديال لا روز، لحقاش هو اللي عندنا ترونسبارون. دونك غادي نبداو تنهزو بشويه بشويه بيان سور الخليط ديالنا. نهز ابوبري 5 تاع بحال هكذا. دونك غادي نزيد لو دروز ديالنا بحال هكذا. غادي نزيد واحد كيف قلت واحد جوج دوغوت ولا 3 ديال لاخوم ديال لا روز بيان سور، وصافي. وغادي نبدا كنميلونجي واحد شويه بابا ميلونجي لنا هكذا شويه. غادي نزيدو فيه من بعد ما ميلونجينا، غادي نزيدو فيه عندنا هاد الورد هكذا، غير غادي نفرتوه بيان سور هكذا باش نديروه كله. نديرو هي دوك الوريقات فريمون اللي تيكونوا عندنا بحال هكذا، تيكونوا عندنا حمرين، غادي زعما نقطعوهم شي شويه بحال هكذا. كتشوفوا وبيان سور تنشوفوا على حسب كومون دير، على حسب لوغو ديالنا. حتى تشوفوا الا السكر تيكون هو هذاك، راه غادي سي بون غادي نخليوه. ولا كنشوفوا على حسب لوغو كل واحد شنو كيحب، كاين اللي كيبغيه بلو سكري كو دوطخ. دونك الا شفتوا بانه السكر ديالو ناقص شويه ماشي مشكل، ممكن تزيدوا عليه لحقاش الحليب كومين باقي سخون، ممكن تزيدوا واحد شويه ديال السكر وصافي. وغادي تخلطوا حتى تيذوب، عاد ديروا عاد زعما تكملوا ليطاب ديالو. دونك فوالا تنهزوه هكذا، نديروه في عندنا واحد لابواط تيرميك هكذا اللي ممكن ندخلوها بيان سور الكونجيلاسيون. فوالا وصافي. غادي نسدو عليه وغادي ندخلوه ان شاء الله للكونجيلاتور. غادي نخليوه جهد واحد ساعه، ابري غادي نجبدوه ونخلطوه من بعد. فوالا من بعد غادي ندوزو بيان سور اللوغو ديال لو سيترون. غادي نديرو بيان سور لا ميم بروسيدور. دونك فوالا غادي نخليوه هكذا ونديروه حتى هو في الكونجيلاتور بوندون 1 اور. دونك بوندون 1 اور غادي نجبدوهم وغادي تشوفوني كي غادي نخدمهم تو تالور اونكور. ها تو تسوي. دونك فوالا حبيباتي، لا كلاص ديالنا بعد ما خرجناه من الكونجيلاتور غنقول لكم خليته فريمون واحد ساعتين هكذا، كل ساعتين ونص. هانتوما كتشوفوا راه قصح كوميم.
لحقاش كي كان هو جاري يعني انه المده ديالته تتكون زعما تيشد لينا بلوس دو طون الا كان ان بتي بو بلوس كريمي. هانتوما كي كتشوفوا. المهم غادي نبداو تنديروا ليه بحال هذا الشكل هكذا. فوالا ضروري ما نديروا ليه هادي واحد 2 و 3 فوا. غنعاود نخليه ابري ونعاود ندير ليه ان تروازيام فوا ثاني، لحقاش الا ما درناش ليه كداك ما تيجيش عنده داك كومون داك لا تيكستور تاعته ما تتكونش بحال تاع لي كلاص. كيف قلت لك راه هذا سي بحال كنديروه في لا سوربوتيير. دونك ما بقى لي غير غادي ندخلهم كلهما للكونجيلاتور ثاني واحد ساعه ولا ساعتين كي كنقول. غنشوفوهم ثاني بداو تيقصحوا، غنعاودوا لا ميم فاصون، غنعاودوا نجبدوهم وغادي نديروا لهم لا ميم شوز. غادي نعاودوا نطربوهم بالميكسور ونعاودوا نردوهم ان ديرنيير فوا الكونجيلاتور. ابري عاد غادي نتلاقاو ان شاء الله باش غادي نشوفوا لا كلاص ديالنا كي غايجي. يلا هو معايا اتوتالر. دونك فوالا حبيباتي، هذا هو لي كلاص ديالنا اللي من بعد كيف قلنا عاودناه 4 فوا كنخرجوه من الكونجيلاتور، كنطربوه كيف شفتوا بالميكسور بلونجور وكوا. ابخي كنعاودو نردوه اون توكا. هذيك لي طاب هذيك عاودناها 4 فوا. من بعد هاد لي كلاص ديالنا كي كيجيو هانتوما كي كتشوفوا. دونك دابا غادي سميتو باش نديروهم. دونك تنديروا واحد الكاس فيه الماء سخون عندنا، وتنديروا سوا بلا كوير هادي سوا بلا كوير مغرفه ديال الخشب اللي حنا عارفين عليها عندنا في المغرب. دونك المهم باش نهزوه صافي. دونك غادي نمشيو بحال هكذا. فوالا دونك ابخي غنعاودو نهزو لاكوير ديالنا. غادي نديروها ضروري عندنا في الماء سخون بيان سور. نعاودو نهزو هذا ديال السيترون، ها هو كي كيجي حتى هو.
دونك فوالا هادو هما لي كلاص ديالنا، هانتوما كي كتشوفوا كي كيجيو. دونك فوالا غادي نهزو هذا ديال السيترون كيف قلنا، غادي نحط عليه واحد شويه ديال السيترون هكذا من الفوق هكذا. بالنسبه ليا البيستاش كيف قلت هكذا. ندير شي بيت كراميل هكذا من الفوق. فوالا. وبالنسبه لهذا ديال الورد ديالنا فوالا واحد شي شويه تاع الورد هكذا من الفوق. تيكوني هذا تاع الورد راه تيجي غزيول، ما نكذبش عليكم تيجي روعه. فوالا هادي ما باش ياكل الورد كوع. كافي بيان سور غادي نديرو عليه هكذا ان بتي بو ديال الكافي حتى هو ليكستري كافي من الفوق. فوالا دونك هادو هما لي كلاص ديالنا، ها هما كي كيجيو. غنديروهم في بلا ونبريزونطيوهم بحال هكذا. دونك فوالا حبيباتي، ها لي كلاص ديالنا كي كيجيو. هذا تاع السيترون ديالنا، هذا بيان سور اللي درنا ديال الورد، هذا ديال لو بيستاش، اي ديرنيي ديال الكافي. ها هما كي كيجيو. قلت لكم انايا ما زدتش عليهم شي حاجه بزاف. هادو النوغاتين اللي درناهم من الفوق، شي شويه الورد. بالنسبه لهذا السيترون حكيت عليه شي شويه الزيت ديال السيترون. وبالنسبه ديال الكافي زدت عليه ان بتي بو ديكستري كافي من الفوق. دونك تنتمنى فريمون انكم تجربوهم وليكو. هادو الصراحه راه تيجيو زويونين. هذا ديال الورد بيان سور تيكون شويه مميز بالناس. كاينين الناس اللي ما كيبغيوش الورد، ممكن يديروا حاجه اخرى. علاش لا، الفكره ها هي. ولكن ليكو تيبقى كل واحد يدير على حسب ليكو ديالو بيان سور. اشنو غادي نقول لكم، ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع صحاباتكم مع عائلاتكم باش تعم ان شاء الله الفائده. وكنتمنى ان شاء الله تخليوا لي اقتراحاتكم وتخليوا لي التعاليق ديالكم. علاش لا، الا عندكم شي فكره مرحبا بها. كيف تنقول له الف مرحبا على العين والراس. دونك ما بقى غير نقول لكم طلعوا لي في ريوسكم، في عائلاتكم، يسيرتوا في وليداتكم، ودمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.